إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله جل وعلا ومراقبته في السر والعلانية، وطاعته فيما أمر، والانتهاء عما نهى عنه وزجر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، للمساجد أهمية عظمى في ديننا الحنيف، فأول عمل قام به النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة هو تأسيس المسجد. قال الله عز وجل: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. فاللبنة الأولى التي وضعها النبي صلى الله عليه وسلم في صرح المجتمع الجديد هي بناء المسجد، فدل هذا على أهمية المساجد في المجتمعات. ومما يدل على أهميتها أنها أحب البقاع إلى الله سبحانه، وذلك لما صح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها، رواه مسلم. ففي هذا الحديث يخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن المساجد أحب الأماكن إلى الله عز وجل، لأنها بيت الطاعة ومخصوصة بالذكر، أسست على تقوى من الله عز وجل، يقرأ فيها القرآن وينشر فيها العلم ويجتمع فيها المؤمنون، ويكون فيها ظهور شعائر الدين وحضور الملائكة. وقد أضافها الله سبحانه وتعالى لنفسه إضافة تشريف وتعظيم، فقال سبحانه: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. ومما يدل على عظم منزلة المسجد حث الشرع على بناء المساجد وعمارتها. قال الله عز وجل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله: فشهد الله تعالى بالإيمان لعمار المساجد. وعمارة المساجد المشهود لأربابها بالإيمان تشمل العمارة الحسية وهي بناء المساجد، والعمارة المعنوية وهي تعلق القلب بها وإقامة ذكر الله تعالى فيها، والاجتهاد في العبادات التي تؤدى في المساجد من صلاة فرض أو نفل، واعتكاف ودعاء وتلاوة قرآن وحضور حلق العلم ونحو ذلك. وهذان النوعان من العمارة دل عليهما قول الله تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. فالرفع دليل على العمارة الحسية، وذكر الله تعالى فيها دليل على العمارة المعنوية. وأخرج البخاري ومسلم من حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله عز وجل بنى الله له بيتا في الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا كمفحص قطات أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. ومفحص القطات الموضع الذي تبيض فيه، لأنها تفحص عنه التراب. وحث ديننا على الارتباط بالمسجد، فمن السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم القيامة يوم لا ظل إلا ظله رجل قلبه معلق بالمسجد، رواه البخاري. فهو شديد الحب والتعلق بالمساجد، يتردد عليها ويكثر مكثه فيها، ملازم للجماعات والفرائض، ومنتظر للصلاة بعد الصلاة،
كأن قلبه قنديل من قناديل المسجد. ومما يدل على عظم المساجد عباد الله أن المشي إليها كفارة للسيئات، أن المشي إلى المساجد كفارة للسيئات ورفعة للدرجات. قال صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطواته إحداها تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رجل من الأنصار لا أعلم أحدا أبعد من المسجد منه، وكان لا تخطئه صلاة، فقيل له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء وفي الرمضاء. قال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد، إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال صلى الله عليه وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله. وقال صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. والنزل هو الكرامة والضيافة وما يعد للضيف. والمسلم أيها المسلمون مأمور باتخاذ الزينة عند ذهابه إلى المسجد، والسنة للمصلي أن يكون على أحسن هيئة وأجمل هيئة وأكمل طهارة. يستحب له أن يتجمل للصلاة وأن يتطيب لها وأن يستخدم السواك، لأنه مطهرة للفم مرضاة للرب. ولما سئل ابن عمر رضي الله عنهما عمن يصلي مكشوف الرأس قال: الله أحق أن يتجمل له الناس. وقال نافع غلام ابن عمر قال: رآني ابن عمر رضي الله عنهما وأنا أصلي في ثوب واحد، فقال لي: ألم أكسك ثوبين؟ قلت: بلى. قال: أرأيت لو أرسلتك إلى فلان أكنت ذاهبا في هذا الثوب؟ قلت: لا. قال: الله أحق من تزينت له، الله أحق من تزينت له. وقال سبحانه: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. ومما يدل على عظم منزلة المسجد يا عباد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن رفع الصوت في المساجد، فلا يجوز للمسلم أن يرفع صوته في بيوت الله، بل ينبغي له أن يخفض صوته وأن يتأدب، فإنه في بيت ملك الملوك سبحانه. قال صلى الله عليه وسلم: ليليني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم وإياكم وهيشات الأسواق. وإياكم وهيشات الأسواق أي احذروا رفع الصوت في المساجد، إياكم ورفع الصوت في المساجد والكلام فيها دون فائدة، واحذروا الصخب واللغط الذي يكون في أسواق الناس، وعظموا بيوت الله تعالى بخفض الصوت عند دخولها. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. فيا عباد الله، من صور تعظيم المساجد خدمتها من جهة تطييبها، فتطييب المساجد مما يرغب في الجلوس فيها ويسبب محبة النفوس لها ويزيدها جمالا. ومن تعظيم المساجد أيضا تنظيفها، وقد جاء في الصحيحين أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها
فقالوا ماتت، فقال أفلا كنتم آذنتموني؟ قال فكأنهم صغروا أمرها. قال دلوني على قبرها، فدلوه على قبرها فصلى عليها صلى الله عليه وسلم. وفي هذا الحديث فضل تنظيف المسجد والعناية به وتعظيم من يقوم بهذا العمل. ومن المساجد أيضا صيانة ممتلكاتها وحماية مرافقها وخدماتها من الاعتداءات، فلا يجوز إخراج الموقوف على المسجد من مصاحف وكراس وفرش وكل ما كان للمسجد فلا يجوز إخراجه منه، لأنه وقف لبيت الله سبحانه. ومن توقير المساجد واحترامها عدم إيذاء المصلين بالحضور إلى المساجد بالروائح الكريهة. ففي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل البصل والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا، فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. ويلحق بما مضى كل ما له رائحة كريهة من المأكولات والمشروبات. فينبغي للمسلم أيها المسلمون أن يكون طيب الرائحة، وأن يحرص على عدم أذية المسلمين برائحة الثوم أو البصل أو رائحة الدخان الذي ابتلي به كثير من الناس اليوم، والله المستعان. ومن توقير المساجد أيضا عدم البيع والشراء فيها أو إنشاد الضالة فيها. وقد ورد في الحديث: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا لا أربح الله تجارتك، وإذا رأيتم من ينشد فيه ضالة فقولوا لا ردها الله عليك. رواه الترمذي. فهذا دعاء على من يبيع أو يبتاع في المسجد، دعاء عليه بالكساد والخسارة وعدم الربح، ودعاء عليه بأن لا يجد ضالته إذا سأل عنها في بيوت الله جل وعلا، زجرا له على سوء فعله وتشويشه على المصلين الذاكرين لله عز وجل. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم بتوفيقه، وأن يوفقنا لتعظيم شعائر دينه، إنه سميع مجيب. ثم اعلموا رحمكم الله أن الله جل وعلا أمرنا وإياكم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه عدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم عليه عدد ما صلى عليه المصلون وما غفل عنه الغافلون. اللهم ألحقنا به في الفردوس الأعلى يا رب العالمين، واجعلنا على سنته يا حي يا قيوم، نحيا ونموت عليها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم وسع عيشة أمة محمد أجمعين. اللهم وسع عليهم وأنزل عليهم من بركات السماء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل عليهم من خزائنك التي لا تنفد يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا، اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، اصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك الدرجات العلى من الجنة، نسألك أن تصلح شبابنا وبناتنا. اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم أصلح شبابنا وبناتنا، اللهم أصلح ذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم خذ بقلوبنا ونواصينا إلى ما يقربنا إليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف الأبصار والقلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تجعل للشياطين علينا سبيلا يا حي يا قيوم، واحمنا بحمايتك واكلأنا برعايتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده ووزرائه، اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك، واجعلهم عونا لعباد الله على طاعتك، وارفع بهم دينك ورايتك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين، وارفع البلاء عن إخواننا المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع البلاء عن إخواننا المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آوِ طريدهم واشف جريحهم وارحم شهيدهم وتقبل قتلاهم وآوِ طريدهم. اللهم عليك بعدوهم، اللهم عليك بعدوهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أرنا فيهم غضبة من غضباتك، اللهم لا تحقق لهم راية اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم عبرة وآية. اللهم أرنا فيهم انتقامك وشديد غضبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنهم قد اعتدوا على مقدساتنا وعبادك المسلمين. اللهم انتقم لنا منهم يا قوي يا عزيز، اللهم انتقم لنا منهم يا قوي يا عزيز. اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم مزقهم كل ممزق يا قوي يا عزيز. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم يا حي يا قيوم. اللهم لا تجعل لهم سلطة على عبادك المسلمين يا قوي يا عزيز، واحمنا منهم بقوتك وعزتك التي لا ترام يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.